اخواني اخواتي، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ من جديد اهلا وسهلا بكم جميعا، حياكم الله بألف خير اينما كنتم داخل او خارج ارض الوطن. كنتمنى على الله كلشي يكون بخير وعلى خير بصحه جيده. فيديو اليوم غنتكلم فيه على متنفسنا الوحيد في هذه المدينه، نادي سريع واديزم، على فريقنا العريق، على التاريخ ديال مدينه واديزم، وعلى المشاكل اللي كيتخبط فيها حاليا. 6 المقابلات، 2 ديال النقاط، 4 هزائم، 2 تعادلات. فين غاديين بهاد الفرقه؟ وهذا الشيء ناتج على تسيير اناس فاشلون لا علاقه لهم بكره القدم. الناس فقط كيقلبوا على الفلوس، كيقلبوا على المرقه بهذا الشكل هذا ان صح التعبير. اش بينكم وبين كره القدم؟ امتى غادي تبدل العقليه ديالكم؟ واش ما استفدتوش من السنين التي مضت؟ واش ما استفدتوش من الاخطاء ديالكم اللي ارتكبتوا السنين اللي دازت في قسم ممتاز؟ اخطاء كتتكرر هي نفسها. اللي ما كيستافدش من الاخطاء ديالو، اذا راه كيتعمد انه يرتكبها، يعاودها. عفوا، يعني راه الا عندك ولدك ولا بنتك في الدار ودار خطأ او ما جابش لا موين في امتحان، كتهضر معاه بطريقه زوينه: شوف ولدي كذا كذا كذا، الدوره الجايه راه خصك تجتهد باش ما يبقاش يتعاود نفس الخطأ. وكيسمع لك وكيتابر وكيجتهد وما كيعاودش نفس الخطأ. وحتى الا عاود نفس الخطأ فهو متعمد. نتوما نفس الاخطاء كتتكرر، انتدابات فاشله، وفي الاخير طاحت السمعه على القول اونطرينور. راه جيبو اونطرينور اخر. هاد الفلوس اللي كتعطيو لي زونطرينور واش ديالكم؟ ملك ديالكم. الفلوس راه ماشي ديالكم، الفرقه بيدها راه ماشي ديالكم. هذا راه ماشي ورث شديتو ابا عن جد. اللي ما قادرش على المسؤوليه يعطينا اتساع، اللي ما قادرش يقوم بالدور المنوط به يعطينا اتساع. اش بينكم وبين كره القدم؟ اش بينكم وبين شي تسيير ديال كره القدم؟ بما انكم فاشلون ولا علاقه لكم بالتسيير ديال كره القدم، شنو؟ فين غاديين بهاد الفرقه هذه؟ وبنادم الا غلط راه كيستافد من الاغلاط ديالو. سالينا انتهى الكلام. الاغلاط هي نفسها كتبقى تعاود، راه بزاف. راه ما يمكنش، والله ما يمكن. راه منذ صعود الفريق للقسم ممتاز ونفس الاخطاء كنشوفوها، نفس الاخطاء كتتكرر هي نيت. اولا الدراري اللي طلعوا للفرقه ولاد البلاد، كانت ديك الوقت انا داك تقريبا 70 حتى ل 80% ولاد المدينه طلعوا الفرقه. اول حاجه فكرت فيها وهي التخلي على دوك الولاد اللي طلعوا الفرقه. اش بغا تقول لي؟ نتوما اللي طلعتوا الفرقه راه ما طلعتوهاش نتوما. كيف لاناس فاشلون انهم يطلعوا الفرقه طلعها الجمهور ديالها. الفرقه طلعوها اللاعبين اللي كانوا ذاك الوقت. كيف قلت، التشكيله ديال الفريق ذاك الوقت كانت فيها 70 حتى ل 80% كلهم ولاد المدينه، ولاد وادزم. اذا بتسييركم الفاشل فين غاديين بالفريق؟ اخر موقع الاسبوع الفارط في المقابله ديال المغرب فاسي، من بعد الخساره ديال سريع وادزم 2-0. الاخبار اللي كتروج دابا حاليا، وقليل اللي في راسو هاد الهضره هادي، ماشي كتروج اخبار هادي ما سامعاش الكل، حتى المكتب ولا المدرب ما في راسو حتى حاجه على هاد الاخبار هادي اللي غادي نقول دابا. الاسبوع اللي داز تحرقات السياره ديال بلال المقري. لاعبين في مقابله المغرب فاسي تضامنوا مع بلال المقري، وباش تضامنوا مع بلال المقري تضامنوا معاه انهم
يدخلوا للتيران وما يديروا حتى حاجه في الماتش، وداكشي اللي وقع نيت. تخاذلوا عن الفريق، خلاو المغرب فاس تربح ماتش اللي كان ديالنا، يعني على الورق سريع وتزم المغرب فاسي، على الاقل نلعبوا الند للند، نجيبوا تعادل، نجيبوا نقطه على الاقل. اما هي الماتش راه ديالنا. اللاعبين تضامنوا مع بلال الميغري وخلاو فاس تربح. خويا بغيتي تضامن مع بلال الميغري، سيني ليه شاك، عطيه اخويا 20,000 درهم، سير خد ديال داركم، كتب ليه داركم في سميتو. حنا ماشي ضد الفكره، باش تضامن مع بلال الميغري بمقابله ديال سريع واتزم، بمقابله ديال التاريخ ديال المدينه، بمقابله ديال المتنفس اللي كاين في المدينه اللي هو سريع واتزم. لا يعقل، ماشي حشوم عليكم، نتوما ماشي رجال. هاد اللاعبين، هاد الكليكه اللي دارت هاد، يعني راه ماشي كل اللاعبين، واحد النسبه، واحد 6 لعابه ولا 7 تضامنوا مع بلال الميغري، من حقكم، ولكن ماشي بمقابله سريع واتزم وتخليوها دوز للمغرب فاسي. عيب عليكم، نتوما رعاوين ماشي رجال، نتوما شميت. هادو اللي فكروا او اللي طبقوا هاد القضيه هادي، ان شي واحد قال حكا ان جو غيوقع لينا حتى حنا هادشي، السيارات ديالنا غيتحرقوا. واش شريف الجمهور الحقيقي ديال سريع واتزم ما عمرو كان مشاغب، ما عمرو حرق سيارات ديال اللاعبين، ما عمرو دق حتى على اللاعبين في ديورهم. نوض انت وتقول لينا حكا ان جو غيوقع لينا حتى حنا هكا، السيارات ديالنا غيتحرقوا، راه نتضامنوا مع بلال الميغري باش يعرفوا. واش غنعرفوك؟ عرفناكم شميت، عرفناكم رعاوين، اش غنعرفوك؟ اش غنعرف؟ هادي فعيل ديال اللقطاء. سريع واتزم اكدتوا انها كبيره عليكم، ما تستاهلوش، ما تستحقوش انكم تلعبوا تحت الدرابو ديال سريع واتزم. بينتوا لنا على انكم شميت، بينتوا لنا على انكم رعاوين ماشي رجال. هاد الهضره هادي راه ما فراس حتى واحد، لا في المكتب لا علم الله، حتى المدرب ما فراسوش. وحتى حاليا كاين واحد الفئه، واحد المرطاحه، واحد المريقيه خارجين دابا كيهضروا حكا المدرب شبيل فاشل ما صدقش. حتى اللحظه المدرب شبيل لعب 2 ديال المقابلات، راه ما عندوش يد في هادشي اللي كيوقع. ما جاب لاعبين، ما دار انتدابات، يعني النتائج كيف ما بغا يكونوا ما كيتحملش المسؤوليه ديال هاد النتائج اللي دازت. جامي اللي كيفهم في الكره راه غيعرف هادشي هذا اللي كنقول. ولكن السي منير شبيل خصك ترد بالك مع اللاعبين. هادشي اللي وقع السيمانه اللي دازت، تعمدوا انهم يخليو المغرب فاسي تربح. يخرج شي واحد ويكذبني، من اللاعبين. حرام عليكم والله، تا حرام عليكم بالله. والمكتب المسير في سبات عميق. المكتب في صراحه الفالطه ماشي ديالكم نتوما. هادشي اللي كيوقع السريع واتزم راه ماشي ديالكم، اخطاء ماشي ديالكم، اخطاء ديال الفاشلين في التسيير، اخطاء ديال المكتب المسير، اخطاء ديال اللي جابوكم. لانه ملي كتبدا الانتدابات الناس كيقلبوا على الكويريه، ما كيقلبوش على الكرارس، ما كيقلبوش على المعاقين. جيبي لينا الشياطه ديال البطوله. خدمتكم كتنتهي مع سمسار كيجي كيبروفيتي فيكم، وما كيبروفيتيش فيكم نتوما، راه كيبروفيتي فينا حنا الجمهور الحقيقي والغيور على المدينه والغيور على الفريق. اما نتوما راه كتقلبوا على المرقه وكتضربوا اللحم والبرقوق مع السي الماناجر، ماشي الماناجر، مع السمسار. حاشا لله واش يكون ماناجر هذاك، احتراماتي لكل اللي ماناجر، هذاك ماشي ماناجر، هذاك سمسار، هذاك مريقي. واكيد كاين ايادي خفيه في الكوميتي كتخدم معاه، حتى هما كيعمروا لي كونط ديالهم وكيدوز العام في جو بهيج. والضحيه طبعا هو الجمهور. نتحدى فيكم شي واحد ما يتخلصش في الشهر ديالو، ملي توصل للشهر ما يمشيش يتيري الماندا ديالو. حقا يخرج لنا بشي توضيح. انا ما غاديش نتخلص هاد 4 شهور ولا 5 شهور، لان الفريق كيتخبط في مشاكل، الفريق ما عندوش الفلوس، ما تقدروش.
لانكم كتقلبوا على المرقه، كتقلبوا على الجميله صافي. ما تقدروش تخلوا على الرصيد ديالكم رغم انكم بالوظائف ديالكم ومسك عليكم الله، ولكن البقره ضروري تحلبوها، سي عوض زم ضروري تنهبوها. راه عيب عليكم هادشي، راه عيب عليكم هادشي اللي كيوقع للفرقه، راه حشومه عليكم. اللي ما قادش على المسؤوليه يمشي يعطينا اتساع. الفرقه راه ما ديال حتى شي واحد، وحتى شي واحد ما خلى ليه جد باه ورث. اللي ما قدرش على الخدمه من الرئيس حتى لاخر واحد في الفريق اللي ما قدرش على الخدمه او اللي ما يتحملش المسؤوليه ديال الفريق، يعطينا اتساع، يعطينا اتساع. الحمد لله اننا ما كنداويوش على شي مرض، ما عندناش السكر ولا الاعصاب ولا شي مرض مزمن الله يستر غتسطيونا غتحمقونا. عندنا هاد الفرقه هادي في هاد المدينه. البيان ديال واتزم طار مشى، فقط بقات نادي السريع واتزم حتى هي بغات طيروها. كاين شي واحد كيقول لك مشات العداله والتنميه الفرقه غطيح. اش بيننا وبين شي عداله وتنميه ولا شي عداله حبسيه؟ اش لاحنا حنا لهاد الشيء هذا كاع؟ الرياضه ما عمر السياسه دخلت في الرياضه. اللي بغى يمارس السياسه يمشي يمارسها، اللي يمارسها في دارو يمشي يتفرق معانا. اللي غيمارس السياسه على الكره يمشي بعاد منا. ما عمر السياسه تلاقات هي والرياضه في العالم باكمله، وما عمر السياسه دخلت في كره القدم ولا في الرياضه بشتى انواعها. تفرقوا معنا. اللي ما قادرش على المسؤوليه يعطينا اتساع. عام وراء عام منذ صعود الفريق، فشل وراء فشل، ما يتبدلش لوبجيكتيف، ما يتبدلش، ما يمكنش يتبدل. هاد العقليه ما تتبدلش. طبعا ما غاديش تتبدل لان عندكم الرباح في هذا الشيء هذا. عندكم الرباح في ان كاين واحد الطبقه، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. كانوا كيتسناو الفرقه ايمتى تطيح. اللي موجد الحواله باغي يشويهم، اللي موجد الشيخات، اللي موجد عبيده الرمى. ولكن ربي كبير عليكم، ربي كبير عليكم. ما لقيتوش منين دوزو لهاد الفرقه حتى نتوما. الله ياخذ فيكم الحق. خليونا عملنا لهاد الناس هادو اللي ما عارفين ما يديروا في الفرقه. ما فهمتش انا كيفاش، او حتى هذا الرئيس هذا اللي شاد لنا الفرقه، كيفاش السي حتى وليتي لنا رئيس انت، كيفاش تشديتي لنا رئيس، وشكون اللي صوت عليك، وشكون اللي بغاك في هذه الفرقه هذه. فشل وراء فشل. سير اخو عطينا اتساع، سير الله يعاونك، سير بعد منا، سير مارس الوظيفه ديالك، سير دير لك شي حاجه اخرى من غير كره القدم. شنو هادشي هذا؟ في غادي بهاد الفرقه؟ راه انت من يتحمل المسؤوليه. عاد كتبدا جايه مسلسله كوميتي كامل، ولكن راك انت في الدرجه الاولى. سير اخو سير بعد منا، سير دير شي حاجه اخرى من غير كره القدم. سير الله يسهل عليك. جرت هادو اللي معاك تا هما ديهم. سير الله يعاوننا يعاونكم. بعدوا على الفرقه. السريع واتزم راه كبير عليكم. هاد الدرابو هذا راه كبير عليكم. وهادشي اللي كيوقع للسريع واتزم انتم من يتحمل المسؤوليه ديالو. شوفوا اللعابه فين وصلوا هاد السيمانه. ماشي اللعابه كاملين، عفوا ماشي اللاعبين كاملين، اقول واكرر. بعض اللاعبين اللي خذلوا السريع واتزم وخذلوا التاريخ ديال المدينه. شميت ماشي رجال، رعاوين. سيروا عطيونا اتساع، سيروا في حالكم. القميص ديال السريع واتزم كبير عليكم. اللي شاف لا فيديو بارطاجيها باش توصل ليهم وباش يعرفوا على ان واتزم راه ماشي فيها العيالات، راه فيها الرجال. واتزم ناس واتزم راهم رجال. وبزاف عليكم نتوما انكم تكونوا، راه لحسن حظكم ان الفرقه دابا كتلعب بدون جمهور. وما نتوما راه ما تبومبيوش. الهضره اللي تسمعوا والله ما عمر شي حد سمعها. تامروا على الفرقه، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. القليل اللي ما كيشدش فيكم كيشد 6000 ولا 7000 درهم. واش في هاد الفلوس هادو اللي كتاخذوا حلال عليكم؟ عندكم مسؤوليات. اللي عنده وليدات، واللي عنده با، اللي عنده مو، اللي عنده خوت وكيقري فيهم، اللي عنده. واش حلال عليكم هاد الفلوس اللي كتاخذوا؟ ما بغيتيش تلعب في الكره، سير خف حالك، سير عطينا اتساع، سير بعد منا. الله ياخذ فيكم الحق. ترجلوا معنا، الله ياخذ فيكم الحق. الديرها زوينه، الاخبار توصل. كنتمنى يا اخواني اخواتي ان الفيديو نال اعجابكم. رسالتي للمكتب المسير،
تقادوا ولا تفرقوا معنا، سيروا في حالكم، بعدوا منا. رساله للمنير، للاطار منير شبيل، رد بالك مع اللاعبين اللي عندك. راه هادشي اللي قلت دابا هو اللي وقع السيمانه اللي دازت في الماتش كونتر المغرب فاسي. الدراري راهم تضامنوا، واحد الدراري، واحد اللاعبين، بعض اللاعبين تضامنوا مع بلال الميكري وخلاو المغرب فاسي تربح تضامنا مع بلال الميكري. حكا تحرقات ليه السياره ديالو، ضامن معاه، سير عطيه شاك، سير كتب ليه داركم في سميتو، سيروا بعدو منا اللي ما فيش الدم ديال الرجل يعطينا اتساع. السلام عليكم.